ايش صار؟ بايقين سايقين، هو قلاص عصير ب1500. ايش صار يما؟ ايش صار؟ بكل مكان ب1000. هم يا ريت لا عصير طبيعي. سكت ولا نفس. الو. الو. هلا حبيبي. هلو ايناس، شلونك عيني؟ حياتي، شلونك؟ مشتاقت لك. اني اكثر. تدري اني وين؟ انت وين؟ اني بالمول دا اتسوق، ايدي تقطعت، ظهري انكسر من العلالي، كله ماركات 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 ماركات. واخذت هديه لماما بمناسبة عيد الام، قلادة ذهب وبيها المازه، سوت حوالي 8000 دولار. حلو. مو هواي حبيبتي؟ لا حياتي، ما تغلى على ماما، انت ما تعرف هالماما حياتي، انا شدي غيرها. يلا بالعافية، مو مشكلة، بالعافية. الله يعافيك. انت وين حبيبي؟ اني وراك. يعني وين ورايا حياتي؟ بالمول راح تلحقني؟ لا، بالكافتيريا وراك، بس انداري شوفيني. هلا. هلا. انت من شوكت هنا؟ من كنت تعاركين على 500.